عاصم الديب، حيو الديب. صرخة. عاصم لا، عاصم صمد. خربت الدنيا. شو بيك، شو في؟ جبران انسحبوا. غيرت لك كل حياتها. هون في كل الملفات اللي بتتعلق بالقضية 2020. تفضل روح طلعنا من هالمصيبة. لك عن شو عم تحكي انت؟ انا ما قتلت حدا. بعدك مقتنع انه جوزي مات من وراي؟ لكن كيف مات؟ 2020 يوميا طيلة شهر رمضان الكريم 8:30 المساء على ال MTV.